فيديو البنت اللي ضربت حماتها، ويلا بينا نبدأ الفيديو. ازيكم عاملين ايه؟ السوشيال ميديا من امبارح مقلوبة، والفيديو ترند الفترة دي هو الفيديو اللي قدامكم ده دلوقتي، اللي هو بنت بتضرب حماتها وسحلتها وشدتها من شعرها وجابت خشبة وكانت عايزة تضربها على راسها. وطبعا الفيديو ده منتشر بشكل كبير جدا. الناس بقى من ساعة ما الفيديو ده انتشر وهي مقسومة لجزئين. الجزء الاولاني بيقولك ان البنت طبعا اكيد اتعرضت لضغط نفسي كبير جدا، واكيد ده تراكمات وحاجات كتير حصلت قبل كده، ما هي مش من يوم وليلة هتعمل اللي هي عملته ده وتضرب حماتها. اكيد الحما استفزتها واتعرضت لضغط منها لفترة طويلة جدا، عشان كده عملت اللي عملته. وطبعا الجزء ده من الناس بيأيد البنت وبيأيد اللي هي عملته. الجزء التاني بقى وهو بيأيد الحما، وبيقولك ان مهما حصل منها ومهما كانت استفزتها ومهما عملت لها، ما كانش صح ابدا ان هي تمد ايديها عليها او ان هي تضربها او ان هي تعمل اللي هي عملته معاها ده. حتى لو كانت الحما عملت ايه، فبرضه هي ست كبيرة وبرضه هي في مقام والدتها، فما ينفعش لا تربويا ولا دينيا ولا اي حاجة ان تعمل اللي هي عملته. طب نفهم الحكاية ايه كده من الاول عشان نفهم القصة ماشية ازاي ونعرف الدنيا فيها ايه. وهرجع اقول لكم انا رأيي ايه في الموضوع ده في اخر الفيديو. خليكم معايا، ويا ريت لو لسه بتتابعوني لحد دلوقتي ما تنسوش تعملوا لي لايك وتعملوا لي كومنت كمان. الحكاية بقى ان زوج البنت ده هو حد مسافر برا، مسافر بيشتغل زي اي شاب، بس هما ساكنين في بيت عيلة. مفروض ان شقته وشقة مامته وشقة اخوه تقريبا في نفس البيت، هما بيت عيلة، بس مش موجود حاليا في البيت غير مامته ومراته بس. وبشهادة الجيران والناس اللي حواليهم والناس اللي ساكنة معاهم في المنطقة، ان الحما متحكمة في كل حاجة تخص حياة ابنها وحياة مرات ابنها. ان هي قاعدة معاها، ما تطلعيش شقتك، مالكيش حق ان انت تطلعي تقعدي في شقتك، مالكيش حق حد يجيلك او يطلع الشقة، ما فيش دخلة او ما فيش يعني فلوس تمسكها في ايديها اللي هي مرات ابنها، ان ابنها بيحول لها الفلوس باسمها هي بحكم ان هي امه، فهي المتحكمة في فلوسه وفي حاجته وفي كل حاجة، ومراته ملهاش اي حاجة او ليها اي تدخل في اي حاجة. يعني هو سايب مراته تحت رحمة مامته. انا بقى من رأيي اللي غلطان في القصة دي من الاول اصلا هو الزوج، ان هو ما قدرش يفصل ما بين مامته وما بين مراته. انت لو عايز تدي مامتك مصاريف او تديها فلوس، او ان انت عايز شايلها جميل ان هي كبرتك وانت واخواتك وكده وبتبعت لها فلوس او بتبعت لها مصاريف، ده حق طبعا عليك وده عادي جدا مفيهوش اي كلام. بس كان مفروض تفصل ما بين الميزانية بتاعت مامتك وميزانية مراتك، او ان مراتك تبعت لها فلوس ليها. كمان هي معاها طفلة لسه صغيرة، ما تبقاش بتاخد مصروفها من مامتك، او مامتك هي اللي تقول لها لا مش هتاخدي كذا او مش هتصرفي كذا، مش هتاكلي كذا، مش هتشربي كذا. وده برأي الناس اللي حواليهم. كمان الام برضو غلطانة. انتي زي ما ليكي حق على ابنك كنتي برضو عرفتيه ان مراته ليها حق عليه، وان برضو لازم يراعي بيته ويراعي مراته ويراعي بنته، وان يبعت لهم مصاريف زي ما بيبعت لك. فالام برضو غلطانة في الحتة دي، ان هي معرفتش تربي راجل يقدر يشيل المسؤولية او يقدر يفصل ما بين مامته وحقوقها وما بين مراته وبيته. ده مش معناه ابدا ان انا في صف البنت. ليس منا من لم يوقر كبيرنا. الدين بيقول كده، لا اخلاقيا ولا دينيا ولا اي حاجة تسمح باللي انت عملتيه ده، ولا حتى 1% معاكي فيه. انت طبعا غلطانة والغلط كبير جدا، ومفيش اي مبرر خالص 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 للي عملته. عندي بقى كلمة اخيرة كده او حاجة عايزة افهمها، انا بصراحة مش فاهماها. يعني دلوقتي واحد بيتفرج على فيديو مامته فيه بتتسحل وبتتشد من شعرها وبتتضرب، واللي بيضربها بقى مين؟ مراته. كان عنده ثبات انفعالي ازاي ان هو يعمل مونتاج للفيديو ده ويكتم الصوت ويحط اغنية عليها؟ لا بس مش كده، كمان ينزلها ويشيرها على الفيسبوك او يشيرها على السوشيال ميديا ويفرج الناس كلها على اللي حصل ده. انت لو عايز تاخد حق مامتك كنت هتنزل وتاخد حقها، انما باللي انت عملته ده انا مش فاهمة بصراحة انت كان في نيتك ايه.